أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الغاشية مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. وأكواب موضوعة وأكواب موضوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة ونمارق مصفوفة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة وزرابي مبثوثة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون أفلا ينظرون أفلا ينظرون إلى الإبل إلى الإبل إلى الإبل كيف خلقت كيف خلقت كيف خلقت أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء وإلى السماء وإلى السماء كيف رفعت كيف رفعت كيف رفعت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال وإلى الجبال وإلى الجبال كيف نصبت كيف نصبت كيف نصبت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض وإلى الأرض وإلى الأرض كيف سطحت كيف سطحت كيف سطحت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر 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 إنما أنت إنما أنت إنما أنت مذكر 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 فذكر إنما أنت مذكر. بسم الله الرحمن الرحيم. وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر. صدق الله العظيم.